بتحاول على فرص من عمر واحداث المباراه، ولكن منتخب اوغندا كان منظم دفاعيا زياده عن اللزوم. وادي الكره من حسني عبد ربه، احمد علي بيستلم بيحاول يعدي جده مع الكره، جده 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 طوق النجاه لمنتخب مصر. محمد ناجي جده بيسجل هدف قاسي، هدف قاسي من جده، ومحمد ناجي جده بيسجل هدف. هو طوق النجاه. بقول لكم مين هيبقى طوق النجاه؟ محمد ناجي جده هو اللي بيسجل الهدف لمنتخب مصر. يفرح منتخب مصر بعد مباراه كانت شاقه، بعد مباراه كانت صعبه، لكن جده اهيا احمد علي وادي جده بقى. يا ولد يا ولد يا ولد. واخيرا بقى منتخب مصر الهدوء مطلوب، والهدوء مطلوب، والحد عند جدش يتكلم محمد ناجي جده.